لا لا، انت طلقتي ولا انت طلقتي وزيدي طلقيني انا، تبعيني ليك. لا اختي، ما تقعديش مع الرجال، راجلك من حقه وانا معاه. لا مرت الراجل ما تقعدش مع الرجال، ما كاين لا ولد خالتي لا ولد جدي، كاين اللي تشد لك ولد خالتها وتعنقو ها oui حنا عندنا عيب اختي نعنق انا ولد خالتي، ها oui نعنق ولد خالتي، انا راجلي يذبحني نعنق ولد خالتي بحال هكا ولا نسلم عليه بالوجه وانا مزوجه. انا والله تيذبحني راجلي الله يرحمه، والله تيذبحني، ما نسلمش انا على ولد خالتي منو. كاين اللي كتقول لك ويلي هذا ولد خالتي بحال خويا، ويلي حنا عندنا عيب هادشي، اقسم بالله حنا معقدين، ماشي معقدين راه الدين، راه الدين. كاينه اللي كتبقى تسلم على ولد خالتها من الوجه وهي مزوجه، على داك راجل ولا شماته. لا اختي انا ما عنديش هادي ديال ولد خالتي بحال خويا، لا ما كايناش بحال خويا، كاينه يا خوك يا ماشي خوك. حنا عندنا بحال الطبع هذا، انا راجل رحمه داير بحال هكا، ما كايناش تسلمي من الوجه مع الرجال، ما يبغيش ما يعجبوش الحال.